media that are accredited, because there are daily accreditations that are granted to Saudi media also. أحكي لك الآن موجود في الصحافة الدائمة، في الصحافة المتنقلة. الصحافة الدائمة 340 شخص موجودين معنا، تنقلوا على كل المخيمات على كل مراحل دكار، بيمثلوا 108 وسائل إعلامية من 35 دولة مختلفة. لكن لو تجمع بالمجموع عدد الإعلاميين اللي بيكونوا معنا في كل المراحل زائد عدد الإعلاميين اللي بيحضروا مرحلة أو مرحلتين أو أكثر شوي، لكن مش كل المراحل، مجموع كامل 3400 صحفي. الصحفيين اللي موجودين في 70 محطة تلفزيونية بتبث إلى 135 دولة في العالم. هي عن نفسها وعن الفريق تبعها، زائد إضافة إلى الصحفيين اللي اجوا من برا تفاجئوا بطبيعة المملكة العربية السعودية الخلابة، تضاريس المختلفة، وحتى مسار رالي ما توقعوا أن يكون بهذا الجمال اللي شافوه قدامهم عبر تغطيتهم للرالي. But today I wasn't outside of bivouac, so I couldn't be able to tell you all about the festival. But I know that tonight there's a press trip to Kisha, and they are going to discover the festival in the ancient town. So we're going to see. اليوم للأسف بحكي ما صح لها تطلع برا المخيم تبع دكار، لكن في الليل حياخذوا الصحفيين إلى منطقة الموسم لحائل حتى يتفرجوا ويشوفوا طبيعة حائل وثقافتها وتقاليدها.